البداية خليني أقول لك يعني إيه مناعة نفسية. زي ما ربنا سبحانه وتعالى خلق في جسم الإنسان أو خلق في جسم الإنسان مناعة عضوية اللي هي بتحافظ عليه ضد الفيروسات، كمان خلق مناعة نفسية. المناعة النفسية هي إيه؟ هي عبارة عن مجموعة المعتقدات والأفكار وطرق تفسير الأمور اللي بتحصل في حياتك، طرق التفكير في أبسط مشكلة لأكبر مشكلة. طرق التفكير دي اللي هي هتخليك تفسر حياتك بمعنى أصح، وهي اللي ممكن تخليك تنهار نفسيا أو إن أنت تواجه التحديات ومصاعب الحياة بنفسية عالية وقوية. أنت ممكن تسمع انتقاد سخيف، وبطريقة تفكيرك وتفسيرك هي اللي هتخليك يا إما شخص قوي نفسيا يا إما يهدمك بسرعة. ممكن الإنسان يفقد شيء غالي عنده جدا وينهار عليه بالشهور، وليكن مثلا فقدت شخص عزيز عليك بالموت، وليكن ده شيء مكتوب على الجميع. فايه الشيء اللي جواك اللي هو يقدر يواجه ويقومك تاني؟ ايه الشيء اللي هيقدر يواجه تحديات الحياة من جديد؟ كمان المناعة النفسية مش بس للكبار، وهي كمان للأطفال. الأب والأم ممكن هما اللي يقدروا يخلوا الطفل واثق بنفسه، بحيث إن هو لو شاف مثلا تنمر في المدرسة بيتريقوا على شكله وعلى مناخيره وعلى لون شعره ولون بشرته، يبقى ازاي الولد واثق من نفسه عادي، الكلام ده ما يفرقلوش. كمان الشخص اللي عنده مناعة نفسية قوية هو شخص قادر على التخيلات الإيجابية، قادر يتصور نفسه وهو بيحصل على الهدف وهو بيتكرم والناس بتسقف له.